اهلا وسهلا بكل المتابعين الكرام، والنهارده هنتكلم بشكل عملي ومفصل عن ازاي نمدد تأشيرة الزيارة من البداية للنهاية، وازاي نحل كل المشكلات اللي ممكن تقابلك وانت بتمدد التأشيرة سواء في التأمين الطبي او عدم قبول التمديد من ابشر. فركز معايا علشان تعرف تعملها ازاي لوحدك من غير ما تحتاج مساعدة من اي حد. ولكن في البداية ما تنساش اللايك الجميل والاشتراك في القناة علشان يوصلك كل جديد أول بأول. ويلا بينا. أول حاجة، متى يبدأ المستضيف في عمل إجراءات التمديد على أبشر؟ طبعا بيبدأ في عمل إجراءات التمديد قبل انتهاء صلاحية التأشيرة على أبشر ب7 أيام، ودي تعليمات منصة أبشر. إذا كان قبل كده مش هيقبل معاك، أو بعد لما توصلك رسالة على جوالك من الجوازات زي الرسالة دي بتقولك إني مكفو لكم برقم حدود كذا باقي على انتهاء تأشيرته 7 أيام فقط. يبقى بعد الرسالة دي بنبدأ في الإجراءات، وهي إيه؟ أول حاجة سداد رسوم التمديد، وبتكون 100 ريال لكل زائر. بعد كده بنسدد رسوم التأمين الطبي للزائر، وبيختلف من شركة للتانية، ولكن في الغالب بيكون حوالي 25 ريال أو 30 ريال. بعد كده بنبدأ في التمديد على منصة أبشر. طب ازاي بقى نعمل الخطوات دي بالتفصيل؟ ركز معايا كده. أول حاجة طبعا التمديد بيكون لتأشيرة الزيارة سواء كانت عائلية مفردة أو متعددة. وقبل ما نبدأ عايزك تجهز المعلومات دي بتكون موجودة معاك، وهي رقم الحدود ورقم جواز السفر للزائر ورقم التأشيرة وتاريخ الانتهاء. طيب ازاي نجيب رقم الحدود؟ عندك على أبشر او عندك كمان في علامة الاي اللي فوق هيظهر فيديو هيوضح ازاي نستعلم عن رقم الحدود للزائر، وهسيب لك الفيديو في الوصف اسفل الفيديو. تمام كده؟ طيب نبدأ في سداد رسوم تمديد تأشيرة الزيارة من تطبيق الرجحي او من اي بنك او من الصراف الآلي. هنشرح ازاي نسدد من تطبيق الرجحي. بعد ما بنسجل دخول على تطبيق الرجحي، في اسفل الشاشة هنلاقي في كلمة مدفوعات هنختارها اللي عليها مربع باللون الازرق. بعد كده من قائمة المدفوعات هنختار المدفوعات الحكومية زي ما هي ظاهرة امامك وعليها المربع. وبعد كده من نهاية القائمة هنختار حاجة كده اسمها خدمات المقيمين. تمام كده؟ ومنها نختار خدمة تمديد تأشيرة الزيارة للزائر، وبنقوم بإدخال رقم الحدود للزائر الأول. وزي ما قلت لك عندك في الوصف في فيديو بيوضح إزاي نجيب رقم الحدود للزائر. وبعد كده هنختار الحساب اللي احنا هندفع منه الرسوم، وبعد كده بتظهر تفاصيل المدفوعات، وهيظهر معاك بيانات الزائر سواء الاسم أو قيمة الرسوم اللي هي 100 ريال. وبعد ما نتأكد من إن كل البيانات صحيحة نضغط على تأكيد. بعد كده هيطلب منك ادخال الرمز اللي هيتم ارساله ليك على جوالك المسجل، وهو عبارة عن 4 ارقام للتأكيد. بعد ما بنكتب ال4 ارقام هتظهر رسالة انه تم الدفع بنجاح، وبكده نبقى دفعنا رسوم تمديد تأشيرة الزيارة ولكن للزائر الاول. بعد كده نكرر نفس الخطوات مع الزائر الثاني والزائر الثالث وهكذا لحد ما نخلص دفع الرسوم لجميع الزوار الموجودين معاك. ولما ننتهي من دفع الرسوم للكل نبدأ في الخطوة الثانية للتمديد، وهي دفع رسوم التأمين الطبي للتمديد. طب ازاي؟ عندك في فيديو في علامة الاي اللي فوق بيوضح ازاي ندفع الرسوم في شركة الدرع العربي، ودي من افضل الشركات الخاصة بالتأمين الطبي، ورسومها تقريبا بتكون 25 ريال، وبتربط بسرعة مع مجلس الضمان الطبي، وندفع لكل الزوار. تمام كده؟ والخطوات مشروحة في فيديو موجود في الوصف اسفل الفيديو ده. نيجي بقى لحاجة مهمة، وهي ازاي نتأكد ان رسوم التأمين سمعت وتم الربط مع مجلس الضمان الطبي. هندخل ونكتب في جوجل مجلس الضمان الطبي ونختار اول اختيار اللي هو مجلس الضمان الطبي، وبعدها نختار استعلام عن حالة التأمين، ثم نختار استعلام عن حالة تأمين زائر، وبعد كده نضغط على الدخول للخدمة ونكتب رقم الجواز للزائر ورمز الصورة ونضغط على إرسال. لما يظهر معاك من فوق في نهاية الصفحة على اليسار نوع الوثيقة تمديد وتاريخ الإصدار هو نفس تاريخ عمل التأمين الطبي أو تاريخ يجي بعده،
وتاريخ الانتهاء، بحيث تكون المدة ما بين تاريخ الإصدار وتاريخ الانتهاء 90 يوم، يبقى كده تم ربط التأمين مع مجلس الضمان الطبي. وبكده نقدر ننتقل للخطوة الثالثة للتمديد والأخيرة، وهي إنك تدخل تمدد من أبشر أفراد لرب الأسرة أو المستضيف. طبعا بنسجل دخول برقم الهوية وكلمة المرور، وبعد كده بنكتب الرمز اللي هو جالك على جوالك، ومن قائمة الخدمات الإلكترونية بنختار تمديد تأشيرة الزيارة. وبعد كده بيظهر معاك صفحة فيها شروط التمديد، وهي الشروط دي وهي واضحة أمامك وظاهرة. بعد كده بنضغط على متابعة لإكمال الخطوات، وبنختار في نوع البحث التأشيرات القابلة للتمديد. وإذا لم تظهر معاك يبقى حضرتك بتحاول تمدد بعد وصول الرسالة اللي جات لك على جوالك مباشرة ولم يمر عليها 24 ساعة. ننتظر لمدة 24 ساعة أو تاني يوم هيقبل معاك التمديد، وهتلاقي التأشيرات ظهرت معاك تحت عنوان التأشيرات القابلة للتمديد. بعد كده هتلاقي التأشيرة ظهرت معاك زي ما أنا قلت لك. هنضغط على تمديد التأشيرة لكل زائر على حدة، وبعدها بيعرفك معلومات عن الكفيل اللي هو المستضيف وبيانات الزائر، وبعدين نعلم على الموافقة على شروط وأحكام وزارة الداخلية، ونضغط على تمديد تأشيرة الزيارة، ونكرر الكلام ده لكل الزوار. وبعد كده لما نخلص تمديد للكل نخرج من تطبيق أبشر وندخل مرة تانية. هتلاقي تواريخ الصلاحية تم تعديلها من تاريخ اليوم اللي انت مددت فيه وتاريخ الانتهاء بعد 90 يوم، وبنفس المدة أو بنفس المدة الخاصة بالتأشيرة. تمام كده؟ دي كده كل الخطوات التمديد من أبشر من البداية للنهاية. إذا عجبك الفيديو ما تنساش اللايك والاشتراك في القناة، والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته.